السلام عليكم. تحية خاصة إلى كل متابعي قناة هدى كرافتس وإلى المتابعين الجدد. بالنسبة لعملنا اليوم فهو راح يكون طريقة عمل شيف المطبخ باستخدام عجين السيراميك البارد، واللي راح يكون بهذا الشكل. ممكن تستخدمون هذه القطعة، ممكن نستعملها مع عيدان الأسنان يعني بهذا الشكل. ممكن تستخدموها بهذا الشكل، أو ممكن نستخدم أي قاعدة ونلصق هذه القطعة بهذا الشكل بعد ما تزينون القاعدة. أما تزينوها بعجين السيراميك البارد، أو ممكن تزينوها بالقماش أو بأي نوع من أنواع الورق وتستخدموها، لكن أنا بالنسبة لي راح أستخدمها بدون قاعدة بهذا الشكل. فكل اللي راح نحتاجه لهذا العمل هو عجين السيراميك البارد اللي باللون الأبيض وباللون الأسود. فالآن نبدأ بالخطوات. فأول خطوة راح نتعلم طريقة عمل الرأس. أنا هنا راح أستخدم كرة فلين مثل ما تشاهدون أمامكم. اللي ما متوفر عندها هذا النوع من الكرات عادي ممكن تطبقون هذه الخطوات بدون الحاجة إلى كرة الفلين. فيعني اللي ما عندها هذه الكرة راح تحاولون انه تعملون الرأس بالطريقة اللي راح تشوفوها بنهاية هذه الخطوة. استخدام الفلين يعني الغاية من انه نحصل على شكل مستوي، وبنفس الوقت يكون وزن الرأس يعني خفيف. يعني لو تلاحظون راح أحاول إنه أدخل الكرة بداخل العجين، وأحاول إنه العجين الزائد أتركه على جهة، لأنه العجين الزائد اللي راح يكون هو يعني هو المكان اللي راح أعمل من عنده باقي معالم الوجه. فهنا أنا أحاول أعمل هذه الحركة حتى نحصل على المكان الخاص بالعيون. يعني لو تلاحظون مكان العيون ومكان الجبهة هو كرة الفلين، والجزء الباقي اللي راح يكون مكان الأنف والفم وباقي أجزاء الوجه هذه هو العجين الزائد اللي جمعته بهذه المكان. فالمهم احنا لازم نحصل على هذا الشكل. يعني الآن حتى نعمل مكان الرقبة تحاولون تعملون هذه الحركة وتسحبون العجين بهذه الطريقة ونحصل على مكان الرقبة. فالمفروض نحصل على هذا الشكل. ومثل ما ذكرت سابقا، سواء عندكم كرة الفلين أو ما عندكم، المفروض تحصلون على هذا الشكل. الآن بعد ما كملت الرأس بهذا الشكل راح نحتاج عيدان الأسنان ونثبتها بمكان الرقبة، ونبدي نشتغل بباقي معالم الوجه. بالنسبة للفم ممكن تستخدمون أي أداة لعمل هذه الحركة. ممكن تستخدمون نهاية فرشة التلوين وتستخدموها بهذا الشكل. دائما أستخدم قطعة الفلين وأثبت الرأس عليها بهذا الشكل أثناء العمل. بالنسبة للعيون أنا راح أستخدم هذا النوع من الخرز اللي هو النمنم. اللي ما متوفر عندها هذا الشيء ممكن باستخدام عجين السيراميك اللي يكون باللون الأسود وتعملون كرات وتطبقون نفس الفكرة، أو ممكن إذا حابين ترسمون العيون رسم أيضا. بالنسبة للشوارب أيضا راح تحتاجون العجين الأسود. نعمل هذه الكرتين وبعد ذلك نحولهم على شكل بشكل الدمعة أو شكل بيضاوي.
يعني أنا اللي راح أسويه راح أحاول إنه أكمل الرأس بالكامل وأتركه على قطعة الفلين يعني لمدة تقريبا 30 دقيقة إلى ساعة. أثناء ما أشتغل بباقي أجزاء الجسم راح يكون بدأ يعني ينشف، وبهذا نقدر يعني إنه نستعمله أو نلصقه بالجسم. فالمهم طريقة عمل الشوارب راح تكون بهذا الشكل. يعني أعتقد الخطوات ما تحتاج شرح، مجرد أنتم تتابعون الخطوات إن شاء الله يعني تعرفون الفكرة. وهذه هي طريقة عمل الأذن. بالنسبة للأذن طريقة لصقها أو المكان اللي نلصقها بيه تحاولون إنه يعني تقيسون المكان يكون موازي لمكان العيون، يعني نفس مستوى العيون تحاولون تلصقون الأذن بهذا الشكل. فإذا راح أترككم مع باقي خطوات العمل، لأنه أعتقد أن الخطوات بسيطة واضحة يعني ما تحتاج أي تعليق.
دائما أحاول أستعمل عيدان الأسنان لتثبيت القطع مع بعض. ودائما عندما أحاول أعمل الذراع كفوف اليد دائما أعمل كرات، والكرات المفروض تكون بأحجام متساوية. الطريقة اللي أنا أستعملها، عندي ميزان خاص بهذه الأعمال أستخدمه بحيث أوزن وزن العجين أو وزن الكرة، وبهذه الحالة راح أحصل على قياسات متساوية وأحجام متساوية. ودائما عندما تعملون كفوف اليد لا تنسون تنتبهون انه اكو يمين ويسار، فتلاحظون اول ما ابدي بقص الابهام واتاكد قطعة يمين وقطعة يسار. لو تلاحظون هنا أنا عندي قطعة كاربت صغيرة أستعملها لأنه يعني هذه القطعة، قطعة العجين أو هذا العمل لما يكون بعد طري ممكن يلتصق إذا نستخدم تحته سطح زجاجي أو يعني سطح أملس، فدائما أحاول إنه أستخدم كاربت أو قطعة قماش أو فوم، بهالحالة ما راح يلتصق على سطح المكان. بما انه انا حابة استخدم هذا العمل كحامل لعيدان الاسنان، فراح استخدم هذه العلبة والصقها على الجسم بهذا الشكل يعني. او ممكن انتو اذا حابين فكرة اخرى، مثلا تعملون صحن فواكه
تثبتون الصحن يعني بالإيد بهذا الشكل. يعني هاي تعتمد حسب رغبتكم انتو. فلحد هذه الخطوة اللي راح أسويه، راح أترك هذا العمل لمدة ساعتين أو 3 ساعات، وبعدها يعني بحيث يبدي ينشف، بعدها راح أبدي أشكل الرأس على الجسم. وأيضا بعد ما تشكلون الرأس حاولوا أنه تسندون العمل وتتركوه لثاني يوم لحد ما تتأكدون يعني أنه القطع نشفت. يعني تلاحظون حاولت أنه أستخدم الفلين حتى أسند العمل بالكامل. الخطوة الأخيرة راح أحاول أنه باستخدام قطعة صغيرة من العجين أعمل مكان الياخة هذه حتى أضيف جمالية للعمل، وبنفس الوقت حتى أضمن التصاق الرأس بباقي الجسم. فإذا هذا هو الشكل النهائي للعمل. تركته لحد ما ينشف، وحاولت أنه هنا أنا غطيته بطبقة من الوارنيش، فممكن نستخدمه بهذا الشكل كزينة بالمطابخ. فإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسون الضغط على زر الإعجاب والاشتراك بالقناة إذا حابين تتابعون المزيد من الأفلام التعليمية الخاصة بالأعمال اليدوية بصورة عامة، أو بأعمال عجين السيراميك البارد بصورة خاصة. وانتظروني على الفيديو القادم، وشكرا.